عندي انه قال له معقول ما نرجع؟ معقول يعني؟ طب يجيبوا لي بناتي، اي شيء، ودعاء يا رب يا رب انت ادرى بوضعي ووضعهم، يعني انا استودعتهم رب العالمين، بس انه يعني ما اشوفهم. اخر شيء ريحتهم يعني صرت بدي، اشتقت لهم من قلبي يعني. بدي اقول شكرا محمد بن زايد، شكرا عني وعن اولادي.